1 2 3 4 5 6 7 8. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل مع بعض العيش التخين او العيش المصراوي على حسب اسمه في بعض البلدان. اتمنى بقى تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للفيديو والقناة على اليوتيوب وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم اشعار بكل جديد. انا كنت بقى في اول الفيديو بعد ايه، انا كنت بعاير عدد الرغيف اللي انا عاوزه اخبزهم على قدي، باني بملى كف ايدي كده دقيق ويبقى كده رغيف والتاني وهكذا، وده على حسب احتياجي. وده طبعا دي الخطوه دي اختياريه. العيش ده بقى مقاديره سهله جدا، عباره عن دقيق وميه دافيه وملح وخميره بيره، بس هو دي المقادير. الدقيق بيكون منخول كويس عشان ما يكونش مكتل. انا مستخدمه دقيق علامه، وممكن كمان تستخدمي دقيق اسمر او اللي هو الدقيق البلدي او متعدد الاستعمالات، يعني كله يمشي. وطبعا ملح على الدقيق كده عشان يعمل عرق العجينه، وخميره بيره. وطبعا الخميره لو في الحر او في الصيف بتستخدمي كميه اقل شويه من الخميره في الشتاء، لان الجو بيساعد ان العجين اللي يخمر. اما في الشتاء الجو بيبقى ساقعه، فبقى صعب شويه ان العجين يخمر، فبتستخدمي خميره كميتها اكبر شويه. انا هنا مستخدمه في الشتاء حوالي معلقتين كبار خميره. وطبعا بستخدم ميه دافيه عشان الخميره تشتغل. طبعا بدوب بقى الخميره في حبه ميه دافيين وبحطهم على العجين، وبكمل بقى بالميه الدافيه. وطبعا بزود على الدقيق الميه واحده بواحده. وطبعا العيش دوت ما بيلتزمش بمقادير خالص. وطبعا كمان عشان اختلاف الدقيق من نوع للتاني، فهنا ما بنلتزمش بمقادير في العيش دوت. وزي ما قلت لكم بنحط الميه بواحده بواحده لغايه اما توصلي العجينه ناعمه ولينه في نفس الوقت، ما تكونش يابسه ومخرزه او محببه كده، لان لما تيجي تطرحي معاكي عشان العيش ده بيترح بعد كده هتلم منك، والعجينه او الرغيف هيلم منك وانت بترحيه، ومش هيكون قابب كده في الفرن ومفرغ بعد ما يطلع من الفرن، هيبقى مكتوم كده. هنحط الميه بقى واحده بواحده وهنعجن ونلم العجينه زي ما انتم شايفين كده، ونلت ونعجن وتطببي العجين. الحركه اللي انا بعملها ديت، اللي انا باخد العجين لفوق وانزله لتحت كده، من تحت واطلعه فوق وانزله تحت كده، دي اسمها طبه العجين. ودي طبعا مهمه جدا لانك بتدخلي الهواء للعجين، فده اللي بيخلي العجين يتنفخ او يقب منك في الفرن، وطبعا ده بيخلي قلبه مفرغ وجميل وهكذا. وهنفضل نطبق بقى في العجين. وطبعا بنبل ايدينا من وقت للتاني ميه، اما بنلاقيها كده بتلزق في العجين بنبلها من وقت للتاني ميه كده، علشان نعرف ان احنا نطبق العجين كويس او نعجنه كويس. طبعا العجينه هي بدات تبقى لينه وناعمه زي ما انتم شايفين كده، يعني ايه، بدات ان هي تنعم معايا زي ما انتم شايفين كده. طبعا انا ضفري انكسر من الحله، لان الحله كان فيها سن كده فضفري انكسر منه، فالحاجه ربنا يديها الصحه كملت عني. وطبعا الايد اول ما بتلزق بنبلها كده بميه وبنعمل العجين. وطبعا في الاخر بنبل العجين كده وشه ميه او دقيق، او ممكن بحبه لبن صغيرين وتحطيهم كده على وش العجين. طبعا هنا هننخل بقى على طبلية او على صينية الردة. وطبعا هنعمل طبقة سميكة كده علشان ما يلزقش العيش في الصينية او في الطبلية، فهنعمل طبقة سميكة كده وهنختبرها كده بصبعنا، هنلاقي ان الطبلية ما بتبانش، فبالتالي دي طبقة كويسة علشان نقرص عليها العيش. هنقرص بقى العيش بتاعنا هنا زي ما انتم شايفين كده. بنحط ايدينا في الدقيق وناخد حته عجينه ونقرصها على ايدينا كده، ونلفها بايدينا التانية، وبعدين نحطها على الرده زي ما انتم شايفين كده. وطبعا بقى التقريصه على حسب ما انت عايزه، صغيره كبيره على حسب ما انت عايزه. طبعا بقى بعد ما قرصنا الدقيق، بعد ما قرصنا العيش معلش قرصناه كده بقى، طبعا هنغطيه عشان الحشرات. وطبعا ممكن ان احنا نفرده كده، يعني نفرد كام واحده كده ونسيبهم لغايه اما يخمروا شويه او يرتاحوا شويه،
وطبعا بنحط على المزدراء او المطرحه بنحط عليها رده علشان طبعا ما يلزقش فيه، وبنفرده زي ما انتم شايفين كده شويه لغايه ما يرتفع ويخمر شويه عشان يترح بقى على طول. طبعا هو بيترح كده بقى على الايد، وبعدين بيترح على المطرحه زي ما انتم شايفين كده. ايوه كده. وبعدين بنحط السكينه في الدقيق ونبدا ان احنا نقطع فيه ونحدفه في الفرن زي ما انتم شايفين كده. وهكذا بعد ما بنرحه على الايد بنرحه على المطرحه. وطبعا لازم يكون تحتها رده، ونقطعه كده. وعايزه تسيبيه زي ما هو كده عادي مفيش اي مشاكل. طبعا بيتحط في الفرن على اعلى درجه حراره، ما ينفعش درجه حراره منخفضه، على اعلى درجه حراره زي ما انتم شايفين. واول ما يقب مننا نحطه يمه النار اليمادي ويمه النار اليمادي، او اسمهم الشواريق يعني. ايوه بدا ان هو بقى يترفع او يتنفخ في الفرن، فهنحطه يمه الشروقه دي، واحد يمه الشروقه دي عشان ايه يرتفع زي ما انتم شايفينه كده. برضو طبعا احنا عملناه هنا بقى صغير ومدور وما قطعناهوش. وكده بقى بعد ما طلع في الفرن طبعا العيش لين جدا زي ما انتم شايفين كده، لين جدا وقلبه فاضي خالص. وطبعا بيتاكل بيه، طبعا بتعملي فيه سندوتشات كفته بيبقى طعمه تحفه جدا برضو. واخد لون جميل من فوق ومن تحت، وشوفوا قلبه فاضي ازاي. اتمنى بقى ان الفيديو يكون عجبكم، وتعملوا لايك وشير وسبسكرايب للفيديو وقناتي على اليوتيوب، وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم اشعار بكل نسيت معلش. بعد ما العيش يطلع من الفرن على طول تجيبي طبق ميه كده وتحطي في ايديكي، وبعدين تعملي وشه كده بالميه علشان وشه ما ينشفش. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.